كم بدعنا منهج وسب القصايد ثم سقنا بالبيوت اللي تجمل ربعها وافعالها. عزوتي متعاني اللي ينشد التاريخ عنا والتواريخ العظيمة تروي متعان اهلها. يشهد الله عزوتي من حين ما ربي خلقنا والحضارة ما تغير شيبنا وجيالها. في المواقف لا بدينا والله حنا ما نهاب من اللقا في نهارها وليالها. الشجاعة كان من جهل العرب حنا جهلنا كم دمي خصامنا في كل واد جيلها. والله أكبر كم تعزوينا وكم صلنا وجلنا والشهامة والمروة عايش العبسي لها. كان بن شداد منا والقبيلة هي علمنا وارضنا محد طمع في سولها وجبالها. دون حلي ودون سلبه كم وكم حنا فطشنا واحتمينا جبالها وبعد حمينا جلالها. حن بدينا في المعارك يشتكي العدوان منا ما حسبنا للفتن ولا حسبنا اشكالها. كم نثرنا بندميا في المحاجي من فعلنا هدموها من بنادقنا ومن زلزالها. والشيوخ الخمسة والله تاجنا يبقى وشرفنا ما تمر الصعبة إلا قد نفى حلالها. بو فهد وبو سند والابن خاتم يا فخرنا مهما قلنا في المدايح ما نرد جميلها. والحصين وابن صغوى لو دعوا حنا وفينا في المواقف البسيطة والصعيب احنا لها. واحنا لا منا وعدنا ما نخلف عن وعدنا وان دعتنا المملكة حنا عضود رجالها. بو فهد حنا جنودك ودعنا هذه بلدنا والمحاجي نفتديها والدماء تحلالها.